أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النصر مدنية. سورة النصر مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله अफ़वाजा। रा को मोटा करेंगे, दाल पर कलकला करेंगे। वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.